ولكن وقيلا كاع الحيوانات غادي يدخلوا للجنة. تنتمنى ان كاع الحيوانات يدخلوا للجنة، surtout الحيوانات المغرب. هذا الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هذه الخريطة بالجرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هذه الخريطة قبل من 2024. هذا هو ال terrain ديال الرجاء. هاد الطرواب درتها شي عام، هذا هادي ديال داك النهار. المهم هاد اللعيبات هادو درتهم بجوج غير كجس النبض باش نشوف واش البيئة مرحبه هنايا ولا لا. شي الا بديت تنصبغ وكذا بنادم زعما غادي يتقبلني، ما غاديش يكونوا مشاكل، لا غادي يدوزو البوليس واش غادي يقولوا شي حاجة ولا ما غادي يقولوا والو. المهم على اي تيبان ليا القضية سالكة. المهم غادي نفونسي. l'étape الاولى هو هذا الحيط كامل غادي يمشي بلعيبات كذا ترواب ولا شي حاجة ساهله. المهم غير التمر. وهذا الحيط هذا هو اللي غادي نخدم فيه شي concept عنده علاقة بال foot باش يجي داكشي، باش يجي مع اللعيبة ديال ال terrain، وحتى الدراري اللي تيقصروا هنا باش يعجبهم ال plan، فهمتي؟ باش المهم باش يتانتريساو les dessins ولا هذا la peinture اللي غادي ندير. اليوم ضربنا بزاف المتروات بطريقة سهلة جدا بصراحة. الصباغه ما داتش ليا حتى نص ساعة كاملة، حيتاش داكشي كان ساهل. كان الهدف ديالي هو نعمر وصافي. المهم هرمون التخاذل هاد الايامات داير فيها ما بغا، ورغم ذلك حنا راه باقي غاديين في ال challenge. اسمحوا لي اليوم ما غادي يكون لا 3D لا والو، ما غاديش يكون حتى الجرافيك حيتاش ما فياش صراحة. يلا تهلاو وسمحوا لي حتى الفيديو الجاي.